Salam الزينات, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. moi ça va الحمد لله يا ربي. اليوم ان فيديو جديده بغيت نبارطاجي معكم خرجه تاعي واش شريت اكسيتيرا. اي وجيت لهاد المغازان تاع كازا. راني نحوس على لا ديكو دوري باش نرومبلاسي هذوك اللي بدلتهم بور ما شامبر. دونك عجبوني بزاف صوالح عندهم, دونك قلت نفيلمي كلكو لقطات ليكم تشوفوا. لقيت عنهم بزاف صوالح شابين, سيرتو لا فيسيل. تعرفوا انا لا فيسيل هي اللي تاتينيني, سيرتو هاد لو موديل تاع دروك تاع لي زاسيت تاع لي بول اللي دايرين كيما هكذا هاد لو ستيل, راهم سي تري طوندونس دروك. en plus de ça هاد لي تاس pour نيسبريسو pour كابوتشينو تو دو بلو باروا تاني شابين. دونك ديت منهم تاني, دوك نوريهم لكم من بعد. مي باغ كونطخ بور لا ديكوراسيون ما كانش عندهم حاجه كبيره, سيرتو لو تيم دوري ما لقيتش عنهم فريمون صالح يعجبوا. ولي في هاد الزاج انا اللي جاي كيما هكذا انفير ما يعجبنيش, جو تروف كو سي با بو, جو بريفير كيكون زاج ترانسبارون. وكانوا عندهم تاني لي مول بزاف شابين, عجبوني بزاف. مي بون ما ديتش منهم باسكو جو ني تيلمون لي مول اون سيليكون ولا تاع الحديد يتوب عندي بزاف, دونك قلت ما نديش, جو ني با بيزوان. وهاد لي بلانش تاني راهم تاني شابين بور بريزونتي هكا دي سالي ولا ديسير ولا لي فروماج باغ اكزومبل, ولا دي فروي باغ اكزومبل. تاني je trouve que c'est beau. ودروك بغيت نبارطاجي معكم شتا شريت لي في. دونك ديت هاد لا بوتاي ترانسبارونت, قلت ندير فيها لا فينيغريت ولا ويل دوليف, عجبتني. جو سي با لا روماركيتو عندي بزاف لا فيسيل ترانسبارونت, انايا تعجبني, جو تروف كو سي بو. وديت تاني هاد لي زاسيت اردواز عجبوني, عندي منهم ديجا كبار وديت منهم هادو صغار, وكانوا عندهم بزاف لي طايون. دونك كاين صغار على هادو, كاين جوست دي بتي كاري, دونك كاين كاع لي طاي اللي تبغوهم عندهم. ديت هادو جايين موين, قلت هكا اللي ندير فيهم سوا ان ديسير ولا دو ولا 3, دي فوا ندير فيهم بليزيور فيغين تاني جو شابين. اي اون بليس دو سا عندهم كي من هادو مي مدورين. مو شوي با ترو فان حاجه مدوره, نبغي لا بليبار دو طون حاجه كاري. وديت هاد لا بلانش تاني عجبتني بور فرomage ولا بور لي فروي باغ اكزومبل.
وديت تاني هاد لاطاس دوبل باروا كبيره. قلت ندير فيها لي بواسون فريش اي تو باسكو عندي بزاف لي موديل، جوست هاد الموديل ما عنديش. وديت تاني هادي صغيره صغار بور لو سيل اي لو بوافر، عجبوني جايين ترونسبارون دوك ديتهم سي بور لا طابل. وديت هادي تاني هاد لاطاس هاد لا فورم ما عنديش بور كابوتشينو ولا كافي ولي ولا. وديت تاني هاد لي سيت دو طابل جايين موتارد فيغ بيستاج، لا كولور عجبتني، ديت منهم 6. وتاني ديت هادي باش بور بريسي لو سيترون، و لو بانسو بور راكو عارفين تحقوه بور لا باتيسري تو. ودركا لي في جو في بارطاجي افيك فو لو ديسير اللي درته اليوم. غادي نبارطاجي معكم لا ريسيت فاسيل اي رابيد بور تيراميسو. صدقوني لا كريم تاعها تجي بزاف بنينه. دونك بور لي انغريديون يخصنا Pour les ingrédients, il y a 250 g de mascarpone. عندنا هنايا 400 ml تاع crème fraîche تكون vraiment بارده، وهنايا une cuillère تاع la vanille، وهنايا 3 cuillères de sucre glacé. هنا غادي نطلع 400 ml تاع la crème fraîche liquide، mais vraiment تكون بارده لي في باش تطلع لكم رابيدمون، تطلع لكم هايا. غادي نطلعها بالباتور حتى تطلع. وكي طلعتها بيان راكو تشوفوا بلي طلعت. دوك نزيد فيها ان كويير تاع لافاني. هنا درت لافاني رطبه ما درتهاش شويه حرشه، وهنا درت 3 كويير تاع سكر غلاسي، وغادي نزيد عليها 250 غرام تاع ماسكاربون. ومن بعد غادي نخلطها بالباتور حتى تولينا اون كريم ليس. ما تضربوهاش بزاف باسكو ماسكاربون ما يخصش تضربوه بزاف، سي جوست اون فوا يولي لكم اون كريم ليس، دونك تحبسوا. ودروك لا كريم هاهي وجدت. عندي هنا نوتيلا، عندي لي بودوار، خيرت هاد لي بودوار اللي طريين شويه، تقدروا ديروا الموديل الاخر. ودروك جو في بريباري ان كافي كونسونطري باش نسحقوه بور لي بودوار. ودروك غادي نعملوا لي رامكان تاعنا. نديروا اون كويير في لو فون تاع لو رامكان، من بعد نغطسوا هادو لي بودوار في هذوك هذاك لو كافي. ما تغطسوش حتى يتنفخ لكم بزاف، خاصكم تغطسوه ومن الداخل يقعد عاد ناشف. من بعد نزيد اون كويير تاع نوتيلا، ومن بعد نزيد لا كريم، اي نعاودو نديروا لا ميم شوز، نعاودو نديروا لي بودوار نفخوهم. après une cuillère de Nutella, après نعاودو نديرو la crème الفوق. et puis c'est tout. تقدروا ديروا plus d'étages, mais 2 étages ça suffira. Voilà les filles, après ما كملتهم وعمرتهم كاع. pour la décoration غادي ندير لا بودر تاع نسكويك من الفوقه. نورمالمون التيراميسو ديروا له كاكاو، ابو تاع كاكاو، مي انا في مون ماري ولادي وكاع ما يبوش ياكلوه، اللي يجيهم شويه مر، دونك il préfère نسكويك. et je trouve même نسكويك c'est super bon plus que la poudre de cacao. دونك درت هكا، غبرت فوقهم la poudre de نسكويك. et puis c'est tout. Et pour la décoration خيرت هاد لا ميثود لي سي. درت هاد لي بلا اردواز اللي شريتهم، درت فوقهم اون بتيت كويير اي اون بتيت فورشيت، ودرت فوقهم هكا سكر غلاسي. اي ابري نحط معاهم لو رامكان تاع لو تيراميسو.
وبوغ الحشا لي في غادي ندير دو تارت سالي خفاف وساهلين. غادي نبارطاجي معكم دو ريسيت. خاصني هنايا لا بات فايتي كنت ديجا شريتها، من بعد نبارطاجي معكم لا ريسيت تاعها. هنايا عندي فرomage موتزاريلا، عندي هنايا 6 كويير تاع كريم فريش، فرomage غابي، درت فرomage غابي تاع موتزا، ودير عندي 3 بيضات. هنايا لي طوماط سوريز، لا ما عندكمش دي طوماط سوريز ديروا دي طرونش دو طوماط تاني جوج بنان. هنايا عندي لا موتارد، الفلفل الكحل، لي زارب دو بروفونس، وعندي لي زيشالوت يابسين. دونك هنايا غادي نحل لا بات فيتي تاعي في لو بلاطو. ابخي ما حليت العجينه بيان وستفتها، دونك غادي نثقبها بان فورشيت في الوسط. من بعد ندير 1 كويير تاع لا موتارد، غادي نتارتيني بها لو فون تاع لا تارت. ودركا غادي نستف لو فرomage تاع لا موتزاريلا تاني من تحت هو الاول. ودروك غادي ندرب 3 بيضات، ندربهم غير هكذا بيدي بالخف. من بعد غادي نزيد عليهم لا كريم فريش، هذوك 6 كويير تاع لا كريم فريش. من بعد نزيد عليهم لي زارب دو بروفونس، لو بوافر اي لي زيشالوت والملح aussi. وهنايا زدت لو فرomage غابي، خليت شويه درته في لو فون فوق لو فرomage تاع الموتزا. ودروك غادي نخلط هذاك لو فرomage غابي مع داك لو ميلونج اللي درته، ودروك غادي نكبه فوق في لو فون تاع لا تارت. ودروك جو في راجوتي لي طوماط سوريز من الفوق هما التوالا باسكو يعطونا نظره شابه مع التالي. مي الا درتو لي طوماط دي طرونش دو طوماط خاصكم ديروهم هما الوالا من تحت كاع. اون فوا ديروا لا موتارد ديروا لي طرونش دو طوماط، ومن بعد ديروا فوقها لو فرomage تاع موتزاريلا، عاد ديروا هذاك لو ميلونج تاع لا كريم فريش والبيض. وهنايا درت فوقه لي زارب دو بروفونس، غادي ندخله يطيب à 180 degrés pendant 30 minutes هكذا حتى تحمر لي العجينه تولي لي دوري. Et pour la deuxième recette la tarte salée خصني لا بات فايتي تاني شيتها واجده. وهنايا لا كريم فريش عندي 6 تاع لي كوير ولا 7، 3 بيضات، فرomage غابي، صومون فومي. هنا عندي لي زونيون كونفي، وعندي لي زوليف نوار، لي زيشالوت، لانيت، بوفر نوار والملح. ودروك غادي نحلل لا بات تاعي. باغ كونطخ بور لي زونيون كونفي لي في لا ما عندكمش دونك تحكموا بصله صغيره تقطعوها هكا دي طرونش طوال وتخلوها تنقلب شويه تاع زيت تولي كاراميليزي. زيدوا فوقها 1 كويير دو سكر. وكي حليت العجينه وثقبتها avec une fourchette، دروك غادي نستف لو صومون فيمي في لو فون تاع لا تارت. ما تكتروش منه بزاف باسكو مالح ولا تارت تكون مالحه. وفي بلاصه الصومو تقدروا ديروا حوت واحد اخر. ودروك غادي ندرب 3 حبات بيض، ونزيد عليها 6 مغارف ولا 7 تاع لا كريم فريش. وهنايا غادي نزيد لي زونيون كونفي. كيما قلت لكم لا ما عندكمش دي زونيون كونفي دونك قلوا حبه بصله صغيره قطعوها دي طرونش يكونوا طوال وقلوها حتى تولي كاراميليزي وتزيدوا عليها مغرف سكر. وهنا زدت لي زيشالوت، وهنا لانيت. ابخي نزيد فلفل الكحل. وغادي نزيد تاني الملح، مي الملح ما تكتروش بزاف باسكو لو صومون عندنا مالح بزاف. وزيد تاني 1 كويير كبيره تاع لو جو دو سيترون. ابخي نخلطوا كلشي.
وهنايا غادي نزيد لو فرomاج غابي. درت شويه في لو ميلونج هذا تاع البيض ولا كريم فريش وخليت شويه ابار. دونك غادي نخلطوا هذا لو ميلونج من بعد نديروه في لو فون تاع لا تارت. دروك زدت الزيتون كحل من الفوقه، تقدروا ديروا تاني زيتون خضر. ابخي نزيد لو فرomاج غابي. ومن بعد ندخلها طيب à 180 دوغري حتى تولي لي لا تارت دوري وتحمر لي بيان. ومن بعد كي طابوا لي ولي تارت حمروا لي بيان، خرجتهم. لا تارت هذه تاع لي طوماط سوريز مع موتزا جي ديكوري افيك دي فeuilles دو بيرسيل. ولا دوزيام تارت تاع لا تارت او سومون، دونك درت دي ترونش دو سومون من الفوقه مع ترونش دو سيترون. Voilà les filles, la vidéo elle touche à sa fin. ان شاء الله لي 3 روسيت اللي عطيتهم لكم يكونوا عجبوكم، وان شاء الله ثاني تسيوهم. ما تنساوش تابونو وما تنساش ديروا لايك، ونقول لكم نتلاقوا في une prochaine vidéo حباباتي. Je vous embrasse très très fort. Bisous.